آخر وصايا أم البنين لأولادها الفرسان: يلبيكم حليب شراع، شيله ثقيدا هو المطر كل ساعة. أخوكم نهض يلبيكم حليب شراع، شيله ثقيدا هو المطر كل ساعة. أخوكم نهض فك الباب على المصراع، أخوكم وقف ظل مقابل ويا الريح، وي صوت رمح واقف بلا يذراع، خافنها الجفوف ملاوح النعناع، خافنها الجفوف ملاوح النعناع، ضموا بالنحر خافن تبوق القاع. يلبيكم حليب زنود منفوخة بصليل النار، وبجفها العصب مشدود، كله بعلحق تحرق عرق كل عود. هذا حسين والناس التحيطة عيون، كانها عيون محطوطة على زيبق ويهواها تنود، من يثخن الدم ويصير ظل ويزود. هذا حسين والناس التحيطة عيون، كانها عيون محطوطة على زيبق ويهواها تنود، من يثخن الدم ويصير ظل ويزود، يطويها من يثخن الدم ويصير ظل ويزود، يطويها على سيفه يلمها لقراب الليال السود. يلبيكم حليبي يلوق، ما اريد ان ترد فوق الجفوف حلوق، ذبوا جفوفكم خل يلتم المشروق، تغير بمشتهاكم طعم لو تو اللسان يضوق، لو بيها سعير طلوق حطوا سروجهن ما يشرد المحروق. يلبيكم حليبي خيول تصهل وقفه وانتم على السروج رماح من الطول، كل نبضة ضلع. يلبيكم حليبي خيول تصهل وقفه وانتم على السروج رماح من الطول، كل نبضة ضلع بيكم يكن روجة نهر للطين، ويلازم جذر مشتول بالمشتول، بضماد الجرح مشعول. كل نبضة ضلع بيكم يكن روجة نهر للطين، ويلازم جذر مشتول بالمشتول، بضماد الجرح مشعول، فكوا للنشد شوفوا وش راح يقول. يلبيكم حليب شاف خرزة مرصعة على الأعران، وتروحوا وتجوا كل ساعة تبوس شفاف غيرة. يلبيكم حليب شاف خرزة مرصعة على الأعران، وتروحوا وتجوا كل ساعة تبوس شفاف غيرة على القلوب التاف، غيرة على القلوب التاف، ما خلى عذر بي يقعد الخواف، ما خلى عذر بيقعد الخواف. سلام. الله يسلمك، الله يسلمك، الله يعزك.